التصفيات الافريقيه المؤهله لكان مصر 2019 وتجربه اكثر من اسم في مباراه منتظره قويه بروح الجوار لتحقيق انتصار معنوي هام جدا. مقابله مغاربيه 100%، تونس الجزائر بقياده تحكيميه للمغربي سمير كزاز. التشكيله الاساسيه بالنسبه للمنتخبين: ضيف مدينه البليده الليله في المرمى واحد فاروق بن مصطفى كابيتان نصور قرطاج، 6 على اليمين رامي البدوي، 5 على اليسار اسامه الحدادي، في محور الدفاع 2 سيام بن يوسف، 4 ياسين مريح في اختيارات الانجيريز، 8 بلال السعيداني في وسط الميدان، 13 الفرجاني ساسي، 17 محمد دراجر، 23 نعيمه سليتي، 19 سيف الخاوي، و21 رسل حربه المهاجم فراس شوات. بالنسبه لتشكيله منتخب الخضر في مباراه اليوم في المرمى لاول مره: الكسندر روجيه اوكيجا، 4 يوسف عطال على اليمين، 21 على اليسار رامي بن سبعيني، 20 في محور الدفاع جمال بن عامر، 2 عيسى ماندي، 12 في وسط الميدان فيكتور لكحل في اول المباراه الماضيه امام منتخب اسواتيني، وحمايه الشباك كان عاد لايمن البلبولي رياض محرز في تنفيذ هذه الكره الثابته للمنتخب الجزائري. كره من سفير تايدر تعود من فراس شوات، لمسه اخرى تصويبه وتذهب خارج المرمى. مباراة ديربي نعم هجي الافريقية لمباراة السوبر امام الرجاء. هذه كرة من فراس شوات يهرب من اليسار والتاكلينج ممتاز جدا الدفاعي الجزائري. عودة كانت من عيسى ماندي، يقطع الكرة ملعوبة طويلة تعود مرة اخرى تونسية في وسط الميدان، لكن بقرار حكم المباراة سمير كزاز تعود للجزائر. قلت 8 خيابات تونسية في هذه المباراة، 3 لأسباب صحية: المدافع ديلان محمود بران، كذلك اليسا السخيري ووهبي الخزري، والالتزامات الترجي في السوبر الافريقي، وكذلك النجم الالتزامات العربية في نصف نهائي الإياب للبطولة العربية امام المريخ السوداني، يغيب عن مباراة في المنتخب التونسي. لعبوا المباراة الأخيرة حاضرين في تشكيلة اليوم، و3 كذلك من الجزائر. من الجانب التونسي سيام بن يوسف، الفرجاني سيسي، ونعيم السليتي. قبل هذا كرة مرفوعة والمحاولة الهجومية للمنتخب التونسي ملعوبة، تصويبة كانت قوية من جانب الفرجاني سيسي. الكرة الثانية الدوزيام بال العائدة من دفاعات المنتخب الجزائري، تلقى الفرجاني سيسي على مستوى التصويب، كرة بعيدة وتبقى النتيجة متعادلة 0-0. ثلاثي تونسي لعب آخر مباراة، ذكرت سيام بن يوسف، فرجاني سيسي، نعيم السليتي، ومن جانب المنتخب الجزائري عيسى ماندي، رياض محرز، ورامي بن سبعيني. هذا على مستوى الاسماء الاساسيه التي تشارك الليله في مباراه ملعب البليده. موجود على البنك ايمن المثلوثي كان حاضر، كذلك يوسف المساكني، طه ياسين الخنيسي. المنتخب التونسي سجل 12 والخضر 9، ودفاعيا متعادلين. كل منتخب يستقبل في مرماه 4 أهداف. كرة تعود مرة أخرى لدفاع المنتخب التونسي من جانب ياسين مريح، فرجاني الساسي يلعب بالنار، وكرة في ركلة مرمى، لعب بالنار فرجاني الساسي مع ياسين مريح في الكرة الأخيرة ولم يستغلها بغداد بنجاح. كرة تعود مرة أخرى للمنتخب التونسي. دائما النتيجة متعادلة مشاهدينا الكرام، 0-0 في لقاء الأشقاء، لقاء الجارين المنتخب الجزائري والمنتخب التونسي. تعود كرة في وسط الميدان مفقودة إلى حد الآن، الكرة الثابتة بين محرز وسفير تايدر. الكرة والتنفيذ، وننتظر كيف ستكون هذه الكرة الثابتة والتنفيذ من جانب رياض محرز في الكرة الأخيرة. يلعب كرة والتصويب الراسية ممتازة كانت من عيسى ماندي على المقص. 7 انتصارات وتعادل، وأكثر مدرب خاض مباريات مع الجزائر هنا في مدينة الورود في البليدة وحيد علي لوزيتش. 11 مباراة، 10 انتصارات وتعادل.
مطالبه بالمخالفه للمنتخب الجزائري. وصل اللاعب سمير كزاز. هذه الكره الاخيره من سفيان فغولي والسقوط لمحترف جالاتا سراي التركي في المحاوله الاخيره. يطلب مواصله اللعب وهذه كره محاوله جول. خطيره المحاولة والهجمة للمنتخب الجزائري من جانب رياض محرز. من كرة رياض محرز، كرة والتلاعب بدفاع المنتخب التونسي. رياض مع أسامة الحدادي صوب كرة لم تكن بعيدة على القائم الأيمن لفاروق بن مصطفى. لمسة الوانتو ناجحة مع سعيد بن رحمة ورياض محرز اللي ما يرحمش في هذه المنطقة في الباكس يصوب، ولمسة كانت من فاروق بن مصطفى. المنتخب الجزائري حليش ترجع الكرة والعملية والهجمة خطيرة لفراس شواد. دراغار فراس شواد وكرة تضيع على المنتخب التونسي. يتحرك النسور تحاول التحليق في سماء البليدة في مدينة الورود. نعيم السليتي والإصابة للاعب ديجان الفرنسي، واحد من بين ابرز العناصر في السنوات القليله الماضيه. وهذه اخطر كره بالنسبه لنسور قرطاج من جانب دراغار الى فراس شواد، وكان هناك بطء بالنسبه لفراس على مستوى التعامل مع هذه التحيه من الجماهير الجزائريه. اكيد المساكني هدف 2013 لا يزال في البال في مرمى رايس المبولحي. وهذه كرة من بغداد تضيع على المنتخب الجزائري. كانت كرة من بين عيسى ماندي وبغداد بونجاح على الكرة الأخيرة، وبغداد هو اللي صوب في الأخير. كانت خفيفة سهلة لفاروق على الكرة الثابتة الركنيات الخطيرة على دفاعات منتخب تونس. ترجع مرة أخرى كرة آخر 4 دقائق هذا الشوط الأول، والشوط الثاني منتظر لدخول يوسف المساكني والتغييرات كذلك لجمال بلع بين الشقيقين الجارين الجزائري والتونسي. هذه كرة ملعوبة من جانب بغداد محبوب البلاد. ماذا يفعل؟ لمسة بالكعب ممتازة، كرة ملعوبة. فاروق يتدخل، فاروق بن مصطفى يغلق الزاوية. رياض محرز كرة تعود ركلة مرمى. ماذا فعل بغداد بياسين مرياح؟ يهرب بغداد ثم لمسة ممتازة الاسيست بالكعب لرياض محرز والتغطية بعد ما هربت الكرة على رياض محرز. وتمر هذه الكرة والهجمة تضيع على هجوم المنتخب الجزائري. بونجاح ملك هذه المنطقة، منطقة الجزاء، بكرة هذه المرة على مستوى الزيمبابوي. هذه كرة ملعوبة تعود هجمة للمنتخب التونسي من دراغر. يرفع الكرة، كانت على مستوى الاستلام ممتازة من سيف اللخاوي، والتوزيعة بالمليمتر من جانب محمد دراغر في الكرة والعملية الأخيرة. لمسة من يوسف المساكني، الصنعة موجودة، لاسيست يعني لا تحتاج مني لتعليق. كرة المساكني لدراغر في أول لمسة في المباراة بعد دخوله مكان نعيم السليتي. دراغر للخاوي، والمساكني كان يطلب من دراغر أنه يرفع الكرة على القائم الثاني. تعود مرة أخرى هذه الكرة وبناء الهجمة. بغداد يلعب كرة مع بالرحمة بغداد يزفر ضده حكم المباراة سمير كزاز. لا وجود للبيلانتي في تقدير الحكم المغربي. بغداد بونجاح في بداية الهجمة، بغداد في نهاية الاتاك، بغداد بونجاح. هذه الكرة لو ممكن مخرج المباراة يعيد، يعني كان هناك تاكلينج من فرجاني ساسي، لكن هل تعمد بغداد بونجاح السقوط أم لا؟ ممكن من خلف المرمى من زاوية أخرى من هنا تكون أوضح. هناك بينالتي أم لا؟ كرة بين ساقين مرياح، مهارات فنيات كبيرة. أعتقد أنه ركلة الجزاء صعبة بكل حيادية، لأنه ممكن بغداد يعني سقط قبل التاكلينج بتاع فرجاني ساسي، لكن يبقى الحكم الأول
الكزاز. كرة تعود ليوسف المسكني، لمسة خاوي إلى جهة اليسار. أسامة الحدادي ينطلق المنتخب التونسي بالهجوم في فترة ثانية. كرة تضيع على فراس شوات نجم السي اس اس النادي الرياضي الصفاقسي قلعة الأجداد التونسية في رابع مباراته الدولية مع نسور قرطاج. هدفان لفراس، 5 أهداف مع السي اس اس هذا الموسم في بخاوي. يعكس الهجمة 3-3 التصويبة والكرة خطيرة. المنتخب التونسي يظهر بوجه آخر في الفترة الثانية، الوجه الهجومي بمحاولة أولى حدادي شواد، والكرة الثانية بتسديدة سيف الدين الخاوي. كرة يسارية قوية لكن غير مؤثرة، تذهب ركلة مرمى للمنتخب الجزائري. تايدر هو اللي ينفذ الكرة، يلعب الكرة بغداد بونجاح. هذا هو بغداد، كاد يفعلها، كاد يحطها بالراس. بغداد بونجاح سجل عديد الاهداف في مرمى فاروق بن مصطفى لما كان بغداد في الليتوال، ولما كان فاروق مع النادي الافريقي في البطولة التونسية. كرة ملعوبة كانت ممتازة، المخالفات خطيرة، دقة كبيرة على مستوى التنفيذ، دقة عالية من جانب تايدر ورأسية بغداد بونجاح. كرة أولى تضيع بالنسبة للوقت. مساهرة كذلك، نعيم السليتي متزوج بجزائرية، سيام بن يوسف والدته جزائرية، وفراس شوات. شوات يذيع كرة المباراة، كرة الهدف الأول بعد خطأ من جانب الدفاع الجزائري. فراس يضيع الكرة راس كان مع الحارس ألكسندر أوكيجا. هذه الكرة من يوسف عطال على مستوى إعادة الكرة للحارس أوكيجا، مل خطأ في الرولانس في إعادة الكرة إلى فراس شوات، وشوات يهدر كرة الهدف الأول بكيفية غريبة مش ممكن. فراس شوات يهدر كرة يهدر كرة أخرى خطيرة للمنتخب الجزائري. تعود بلال السعيداني، يمشي بلال من جهة اليمين، يلعب الكرة إلى محمد دراجر على مستوى التوزيع والتدخل الدفاعي الجزائري. مباراة أصبحت هجمة بهجمة، وحدة بوحدة، قلبة بقلبة، وممكن فرصة بفرصة. وشوط الثاني المنتخب التونسي على المستوى الهجومي أفضل من الشوط الأول. شوط أول هجومي بالاساس للجزائر، دفاعي تونسي. شوط ثاني تقلبت المعطيات، وهذا يوسف يمر، يوسف يطالب بالمخالفه وبالبيلانتي. سمير الكزاز يطلب اللاعب فنيات كبيره امام 3 مدافعين. يوسف المسكني، هذه كره خطيره جول لا فرصه اخرى تضيع على بغداد بونجاح لما كان مخرج المباراه بصدد اعاده كرة يوسف المساكني. بغداد بونجاح يهرب في ظهر سيام بن يوسف. كرة للهدف الأول للجزائر، كرة خطيرة، فرصة أخرى حقيقية جزائرية تضيع في هذه اللحظات، في هذه الدقيقة. المباراة في الشوط الثاني تحلو، تمشي وتحلى المباراة إلى حد الآن، يعني أوفت بوعودها على مستوى الفرجة وعلى مستوى التشويق وعلى مستوى الحماس بين المنتخبين في قيمة وعلاقة المنتخب الجزائري والمنتخب التونسي. وبغداد بونجاح يتلاعب بسيام بن يوسف في كرة أخيرة، لكن بدفاعات المنتخب الجزائري في هذا الشوط الثاني، وهذه كرة راسية. شوات منتخب التونسي سبحان مغير الأحوال في الشوط الثاني تقريبا على المستوى الهجومي، يلعب الكل في الكل. هذه كرة فيها تسلل، متسلل كان في راس شوات. التوزيعة كانت من رامي البدوي. تقريبا المنتخب التونسي اغلب العمليات على الرواق الايسر. رامي البدوي من المرات القليلة التي يساند فيها الوسط والهجوم ويعمل سانتراج، كرة بالراس. الأول المنتخب الجزائري في المستوى الثاني، وهذه كرة من يوسف عطال. قبل هذا عطال يلعب كرة محرز وبينالتي، ضربة جزاء للمنتخب الجزائري. رياض محرز، العرقلة من مرياح، ومحرز بذكاء بدهاء
بفتنة كبيرة. محرز يتحصل عن بينالتي في 69 دقيقة لعب. منعرج جديد في هذه الودية، منعرج آخر في هذه المباراة. رياض محرز والعرقلة موجودة العرقلة من ياسين مرياح. ممكن من هنا الصورة لياسين مرياح والتدخل أمام رياض محرز. كان هناك لمس، هو اللمس في منطقة الجزاء، يعني إن كان خفيف أو بقوة فهو بيلانت. وياسين مرياح كان هناك يعني ضرب للساق اليمنى لرياض محرز. بينالتي للمنتخب أمام بغداد بونجاح. بغداد محبوب البلاد، بغداد بونجاح، بغداد فاروق، بغداد جول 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 جول. بغداد بونجاح 1-0 يعطي التقدم للمنتخب الجزائري امام المنتخب الوطني التونسي. هدف بغداد بونجاح من ركلة جزاء. تحية الجنرال، تحية العقيد بغداد بونجاح للجماهير الجزائرية الحاضرة بوفائها الدائم لمنتخب الخضر لمحاربي الصحراء في ملعب مصطفى تشاكر بالبليدة. 1-0 للجزائر امام المنتخب التونسي في اجواء مميزة، اجواء رائعة، اجواء مجنونة وهستيرية. وركلة جزاء على طريقة بغداد بونجاح في المرمى في الجول. بغداد ما يخلي حتى شانس، حتى يعني